صباح يا زلمة. تا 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 لا سمو تا. شو وين كاين؟ وانت شو دخلك؟ عم بسألك بتجاوب، وين كاين ولا؟ لك سلوم، لتكون شربان شي بدك تزت بلاك علي باخر هالليل؟ أنا بدي زت بلاي عليه؟ أنا عم بسألك سؤال وبدك تجاوب عليه وبأدب واحترام. يا سيدي ما دخلك، ما دخلك فيه، لا وين بروح ولا لوين بجي. عم بتقلي إلي ما دخلك؟ ليك احترم حالك مزبوط ولا تخليني اغلط فيك. ها؟ لا يا سيدي غلط، بعدين مو عيب عليك انت والدرك اللي معك تتصهصلوا وتضحكوا هيك مثل النسوان؟ لك في عالم نايمة، في عالم مريضة، في أولاد صغار. على آخر زماني بقى يجي سمعه يعلمني العيب، أنا بعلمك وبعلم 100 واحد مثلك ولا؟ يا سيدي بعلمك وبعلم أهلك كمان أنا، بعدين مو عيب عليك شوارب اللي بوشك تضحك هيك؟ لك على السبعة واحد اثنين. برا. شوفي داخل على عرضك عمي ابو عصام، والله نحن غلطنا ومنكم السماح. شوفي شو القصة؟ ما في شيء يا عمي ابو عصام، كنت ماشي انا والشباب وعم بمزح مع سمعه وقلت له لك وينك لك سمعه مو مبين؟ حرام تكذب سلوم، بعدين من امتى بيني وبينك في مزح؟ هلا شو صار سمعه احكي لنا. عمي ابو ظافر كنت ماشي انا، صوت ضحكه وكركرته واصل لاخر الحارة، لا وفوق هيك عم يسالني وين كنت، ومن كلمة لكلمة صار اللي صار. لك انت شو بدك في يوم ما كان يكون؟ لك شبكة شوفي ليش هيك مجمعين؟ شو القصة؟ شوفي يا سلمى شرف شو بعينك؟ عم ضربك، ليش قاعدين بالارض لك؟ يا سيدي ضربونا ضربونا وحصرونا هون. شو هاد؟ لهون وصلت معكم يا حارة الضبع؟ تضربوا عناصر مخفر؟ وكل الله بجودة الله يرضى عليك. خلينا نفهم شو القصة بالاول. شو ما صار يصير، شو ما كانت القصة؟ دركي ما بصير ينضرب. ايوه بس الدركي يضرب العالم معليش. بس مبين هون مين الضرب مين مضروب ابو زعفير؟ الله وكيلك يا سيدي، هجموا علينا مثل الجراد واخذوا منا البواريد كمان. اخذوا البواريد؟ اي والله يا سيدي. ايوه. روق ابو جودات، روق. البواريد بترجعوها يا رجال، بس انت كمان بتفهم الدرك. ما حلوة يعني يفوتوا على الحارة عم يتصاصلوا بصوت عالي ويزعجوا العالم، يحترموا العالم لأنه العالم مو دبان. رجعوا لهم البواريد يا رجال. رجعوا لهم يا عم شباب. تأمروا. انسى الأيام الصعبة وكل ما حبيت.